ابو وديع على اليمين، على اليمين. حاضر يا معلم. تمام هيك؟ هيك ثبت، ممتازة. لك مين علق هاي مايلة؟ أبو حازم قل له يحكي لك مع رئيس الجامعة، بركي بيطالع لك كشف لعلامات حازم. ويا ترى بيطلع بإيده؟ أكيد بيطلع بإيده، يعني بدها اثنين يحكوا فيها. كيف بدي أكسر نفسي لإله؟ ما بعرف، ما بعرف. إذا ما بدك أنت تحكي أنا بحكي معه. إيه عمي أبو حاتم، حول لي ب 200 وحدات. إيه 200؟ لا قوي قلبك عراسي. يلا. وين عم تروح بهالوحدات؟ عم بخرجهم على الملاهي. أهلين. طلعت قصة المضافة حملة انتخابية، يعني بدك تعملي حسابك كل يوم في منسف. لا لك طيارة على السوق، جيب عدة منسف لمدة أسبوع، حتى شو ما طلب الأستاذ نادر نقول له جاهزين. هلا على السريع بروح بجيبهم وبرجع. بس شو عم يخطر ببالي؟ إذا القصة قصة مضافة صارت وصارت، ما بدها أراجيل. والله بدها أراجيل، دبر لك كم أرجيلة. يلا على السريع وحطهم على حساب السيد نادر. يلا. رزاق بتدير بالك أنيسة، ما بدي حدا من الجيران يزعل مني. لا تشغلي بالك، محلولة هي. بتمر لعندهم واحد واحد، بتعتذر منهم، بتقول لهم بس يتحملونا هاليومين، وبتعزمهم على القعدة لتحت. خلص ربع ساعة بيكون خبر عند كل أهل البناية. اوعى تدق عليهم وإيدك فاضية، بتدق عليهم وإيدك مليانة. ها؟ طيب معلم، رح أقول له للحام يذبح خروفين وأوزعه عليهم. سلام. ما بكفي يا معلم، أهل البناية مو محتاجين، في ناس أولى منهم. أنيس، ما حدا بيعرف شو في ورا الابواب المسكرة غير رب العالمين، وأنا بحياتي ما قصرت مع حدا. هلا كل هالشي مشان ما يتضايقوا من هالقعدة اللي عملناها تحت؟ إيه شو نحن قاعدين ببيوتهم؟ ايش بك أنيس؟ مالك بالعادة ها؟ اعمل مثل ما عم بقول لك. حاضر، أمرك. والله صغير هالصالون. أنا ما حبيت نادر هذا ولا كل جيته على البناية. بابا، نادر هذا طلع من أكبر تجار البلد، يعني لازم تطمن بدل ما تخاف. ايه؟ نادر هذا أحسن واحد بالعالم، ماشي، بس مين بده يجي لعنده على المضافة؟ ما بنعرفهم، ما بنعرف حدا. يي علينا، بدك تضل تحسبها. بصراحة أنا رح أنزل على المضافة. شو بدك تعملي بالمضافة؟ يعني بركي بخلي هذا نادر يدبر لي شي وظيفة بلا دوام. ليش لا؟ ها وظيفة بلا دوام؟ مرحبا كرداش، ناقص البلد لأنه. علي ما علي، إذا بدبر لي وظيفة بلا دوام لحتى سجل له CD من صوت خواريفه وضل اسمعه ليل نهار وانطرب فيه. با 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 با. لك ليش هيك معذبين حالكم؟ والله نحن ما بدنا منكم شيء، بدنا الأستاذ نادر ينجح وبس. ولو ما في شيء من قيمتكم. السيد نادر بيسلم عليكم وقال شكرا، حتتحملونا بس يومين كمان. يي يي شو هالحكي؟ شو نتحملكم ما نتحملكم؟ لك انتم ضيوفنا، وامانه امانه اذا المضافة ما وسعتكم تجيبوا ضيوفكم وبتطلعوا لعنا على البيت. الله يبارك فيكي ويحفظكم. تسلم. بدي اسالك هلا، المضافة للرجال بس ولا بتستقبلوا فيها عائلات؟ ولو الضيف ضيف الرحمن، مين من اجانا يا ميت اهلا وسهلا وميت السلامة كمان. لك تسلم تسلم يا رب. فيني امشي؟ ايه طبعا. السلام عليكم. وعليكم السلام. زين خذ كرتونة لك ولأرض. وين لبنى خانو؟ ما تجي تساعدني، وشايفني ما عم لحق؟ ما بدنا حدا يساعدنا. إيه لا اوعى بتتعذب، حرام اخطي. هلا اتركني من لبنى. أنيس عم يوزع أغراض على أهل البناية، روح ساعده أحسن ما ينسانا، يلا. هاتي لساعدك. لا ما بدي حدا يساعدني، شايلة حالي وشايلة غيري. روحي ادرسي. السيد نادر حب يبعث لكم هالضيافة وبيسلم عليكم، وشكرا حتتحملونا يومين كمان. سلم ايديك، شكرا. الله يسلمك، يلا السلام عليكم. وعليكم السلام. ايه يا سلام، يا هيك الكرم يا بلا. ايه بس لا تنغري فيها، ابصر شو في من وراها. لا اذا هيك بدك تحكي خليني رجعها احسن. لا لا رجعيها خلاص. ورجيني شو ها؟ ندوق هالجبنة. والله هالجبنة طيبة. ذوقيني شاف الجبنة. لا شو دوق شاف الجبنة؟ بركي رجعناها. لكن لا، هي هدية ما بتترجع، ما بدنا نصده للزلمة كمان نحن، خليها مثل ما هي لنشوف شو اخرتها. اعطيني شقفة جبنة. هي شقفة جبنة. يا عيني، هي جبنة محترمة فعلا، بس بتعرفي بدها مي سخنة، سخني مي سخنة. اعطيني شقفة ثانية. ايه تكرم عينك. وهي شقفة ثانية. ما جايب حلاوة؟ ما بدي اياه يفكر انه اذا قبلنا هديته قادر يساوي اللي بده اياه بالبناية. هلا مو مهم الهدية، المهم بدي كشف علامات حازم. لك يا عيب الشوم علينا، بس يا عيب الشوم علينا نغير افكارنا مشان هدية او مشان واصلة نحن محتاجينها. لك انت مو معقول كل قصة بتعمل لها ايدين ورجلين. لك بدي كان يا ابو حازم امشي معها، بدي كان يغير افكاري ومبادئي وارائي مشان علبة سمنة. شو بتكبر القصة؟ انا هيك ما بقبلها غير جالسة. هلا حازم بده كشف علامات، إذا عندك طريقة تانية تجيب له إياها هون لا تقصر وبلا ما تكسر نفسك. أوه. إذا مو كرمال حازم كرمالي. خليها للمساء، راح أجبر حالي وانزل على المضافة وبحاول هيك أطرح الموضوع بشكل عرضي. أكيد أبو حازم. أكيد، أحلف لك يعني؟ الله يسامحك يا حازم، يعني كان ضروري تضيع كشف علاماتك وتشغلنا.